تحياتي للجميع المغاربة والمغربيات. واليوم عندنا جولة في تقداو، واللي بغى يعيد والخير موجود تبارك الله والصلاة على النبي اللهم بارك. كل شيء ان شاء الله غادي يعيد بالصحة والسلامة. نتمنى لكم فرجة ممتعة. تحياتي لجميع المغاربة في كل مكان. هذا ماكرو مدينة أكادير رايحين سكان. انتم تبارك الله والصلاة على النبي، خير ربي موجود اللهم بارك. كل شيء ان شاء الله غادي يعيد بالصحة والسلامة وراحة البال. الأثمنة مناسبة وكل واحد يتمشى على قد جهدو. 79 درهم الكيلو الأثمنة البنات، اللهم بارك. هذا كيكون ناقص شوية في الثمن على الاخر، ياك؟ هذا كيكون ناقص شوية في الثمن على الاخر. هي 77 درهم الكيلو. هي موجود الخير، واخا انت على قد جهدك. الله يحسن لك. والناس بحال هكا ولاو كياخذوا في المحلات او في هاد المتاجر الكبرى بحال مرجان، بحال ماكرو، بحال بزاف او كراجات، كيفضلوا ياخذوا واحد الحاجة اللي كيعرفوا المكان ديالها منين هي، منين خداو، باش حتى لا عنده شي مشكلة تيلقى داك الانسان او يلقى المحل فين خدا يمكن يرجع ليهم. بزاف الناس وقعوا في المشاكل اللي كياخذوا من السوق. كاينين صحاب الشناقه اللي كيقولوا ليهم ما كتعرفش شنو كتاخد. كاين اللي كياخد البهيمة كتكون مريضه او كتكون فيها شي عله اللي كما كنقولوا ما كتكونش ديزه للذبيحه او ما ديزاش للضحيه تاع العيد. ودوك الشناقه كيعطوك واحد الاثمنه خيالية باش هما ياخذوا بواحد الثمن ويبيعوا لك بواحد الثمن، حتى لا عندك شي مشكلة تمشي ما تلقاهش. ايوا نتمناو عواشر مبروكه وعيد مبارك وسعيد للجميع، ونتمنى الانسان يتمشى على قد جهدو تبارك الله وصلح به هذا الخير ديال سيد ربي. حواله ملكيين اللهم بارك اللهم بارك. هذا اللي جاي. خير من يلا بابا يلا يلا. وهذا البنات هو اللي تيقولوا ليه البرقي. هذا كيجي من نواحي ديال بحال قلتي زيان، كاين احمر، كاين سيد المختار، كاين بزاف المناطق اللي عندهم هاد النوع ديال هاد الحولي اللي تيقولوا ليه البرقي. تا هو كيكون رائع، هو كيكون شوية قصير وين كيكون هاز اللحم ديالهم تيكون زوين. ايوا كيقول لك المثل اللي ما شري يتنزه، الانسان يتمشى على قد حاله على قد جيبو، ما يكلفش على راسو. وهذا الشيء اللي كاين، واخا راه اللي عينو كبيرة عينو كبيرة، ضروري كنبغيو شي حاجة اللي نفرحوا بها. الانسان كيعيد مرة واحدة في العام، والعيد كيقول لك هديه لله سبحانه وتعالى. الانسان ما يبخلش على راسو، هذا الشيء اللي كاين، اللي عنده باش ما يبخلش على راسو. ايوا نتمنى لكم عيد مبارك سعيد. دار العصاميه، كونوا معايا نكون معكم، والله مع الجميع.